البنات، المهم ها انتم، سيف الدين مشات تخرج جاب ليا كاسكروط باش نردو الدجاجة طيب، ياك سيف الدين؟ نطيبو الدجاجه. المهم راه مشات تسخر ليا هذا براس الزوجه، راه كنت متكيه كنقدا في العشية كما كتعرفوا. يلا حط هذاك الشيء، نشوف شنو جبتي. يلا وحط، هي غتعاوني. ها فين كنتي انت اليوم؟ ها القرآن. مشيتي خرجتي القرآن ياك؟ بعدا شكون بحال بغيتي تطيح على داك الشيء؟ شنو؟ هذاك الشيء اللي تتحط. يلا ما سير جيب. ها انتما، انا نوريك طريقه زوينة تحضر هذه. ها انت، متقابلين، محور تماثلي، محور تماثلي. اش دايرين؟ متقابلين. متقابلين، صافي. يلا سير جيب داك الشيء الاخر باش خاصنا ندوزو دابا هاد الشيء. باتاي. ها؟ بالشاي. باتاي. باتاي المغربي. ما عندكش خوال الماء. المهم انتما يا البنات، سيف الدين راه قد ديال الطبلة، هذوك الكوارطين بقاو تما؟ لا، زبل. ها؟ زبل، عزكم الله. هانتوما ولدي راه كيجلس عاد كيشرب الماء هاتي كيف. المهم البنات، غادي يمشي سيف الدين، راه غادي يجيب الشيء الاخر يحطو، حيت هو اللي مكلف بالكاسكروط. ويلي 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 ويلي. وسطنا السجن. هو الماء في السرجم. دابا غادي ينوض الحديد. على غادي يلبس وحده. على الله، على الله ما يكونش شي حد ياك بغا يلبت الحديد. انا الحديد كينبت. حتى الفلوس كيلبسو. بصح فين زرع؟ فين غنزرعوه؟ نزرعوهم في الحديد. صافي، يلا البنات نمشيو نطيبو ونبارطاجيو معكم الطيب ديالنا. المهم البنات، سمحوا لينا على التصوير، راه الضو ما عنديش زوين بزاف في الكوزينة، ماشي زعما مجهد. المهم ما تقاسمتش معكم المراحل ديال الدجاجة. دابا بديت لينا البنات الصوص الزينة، ديالها محمرة. شوف، انا كنت بغيت نديرها في الفران، انا غادي نوريكم، كنت بغيت نديرها في الفران شوية وانا عاد خصني نحول البوطه. المهم انا درت الدغميره، غنوريها لكم البنات، درتها بسيطة وانا كنشوف هنا حطيت شوية يمكن ما عليهاش. قلت لهم يلاه جاتكم حمراء، يلاه جاتكم زوينة. واو ماما الدجاجة. شوف ونديرها من قبيلة، واو ماما الدجاجة. درت اليوم عندهم العيد من غادي ياكلوا الدجاجة. والمهم هادشي اللي كاين البنات. المهم الدجاجة دابا غادي نديروها، غادي نحمرها. شوف كي كندير ليها انا، حيت ما عنديش باش نعومها في الزيت زعما تحمر كما ينبغي بحال ديك. هادي البنات باش عقدت لها الرجال هذاك ديال الربيع، دابا نحيدو. المهم هادي هي الطريقة باش كنحمرها، واحيانا كنديرها في هذا، احيانا كنديرها في الفران. دابا هي ما يحول البوطه والدغميره يا البنات، ولا لقيتهم واحد الدغميره جات واعرة. راه شديت، انا نعاود لكم دابا المقادير. شديت غير جوج، ثلاثة البصلات شوية moyen ياك، شلطتهم في، ضربتهم في ال hachoir، تتطحنوا مزيان. درت معاهم، درت سميتو صافي، ودرت direct في الكوكوط. الكوكوط راه ما سديتش على الدجاجة، ريح في الزيت، ما سديتش على زعما طابت في الكوكوط، راه خليتها غير بحال الجميلة. المهم غادي نحمرها من جميع النواحي البنات. خليها هكا. ها؟ المهم انتوما شوفوا كي كندير لها، كنقلبها هكا وهكا. يلا صافي خليها هكا، لا نزيد نحمرها باش تكون محمرة مزيان. محروقة. لا ما تخافش، ما محروقة والو، خاصها تجي محمرة. قلتو شفتها في الفيديو حمراء، بغيتها حمراء. شفتها في الفيديو ديال واحد خيتي حمراء. ايوا صافي، انا غادي نديرها لكم حمراء صافي، واخا حنا حرقناها شويه ما عليش. انا عندك حكمة. صافي ويلي. صافي، المهم البنات، هي الدجاجة ديالنا تحمرات. غادي نوريكم البنات الدغميره. مشاو ولدي يجيب بنات، يجيب واحد الطبسيل. ثلاثة. ها لا، ماشي ديال الطوس كبير، انا ديال الطوس كبير عليها. هذه. ايوا. هذا. ها هاد الصغيريه معليش هو. لا. تجي مزروب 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 مزروب، باغي ياكل. المهم غنديرو في هاد الطبسيل هذا يا البنات. المهم راه الخبز راه ديناه للهيه ودينا سميتو كما البنات راه كانت تبان زعما كتبان العلم ديالها. نديرو لها بحال هكا. المهم راه ما كاينش الدراري، كاين غير عبد النور دابا وسيف الدين وزوجي وانا. غادي نخليو الطاهر حيت حنا دابا ما هو دابا هو عشاء. شوفوا يا البنات الدغميره، قسما بالله ما بغيتش نشكرها لكم. شوفوا الدغميره كيف ما تبانش هنا. خليت ندير لكم الصالون، غادي نصورها لكم. هانتوما شوفوا الدغميره كي دايرة. راه درت فيها البنات ثلاثة ديال البصلات، ياك شفتوها بلا ما نوريكم. التصوير هنا راه ما زوينش، غادي نمشي للصاله عاد نصور لكم. غادي نحس الريحة. لا، وخلي الخوت بعدا حتى ياكل ويلي. ما نسيت. المهم البنات هنا درت ثلاثة د البصلات كما قلت. ريح. عندي قولك. ويلي اش تذوق من قبيلة وانت كتذوق. زينة. المهم درت البنات هنا ثلاثة د البصلات نشلطاهم في العشور كما قلت لكم، ودرت سميتو ودرت العطريه كيف العادة. العطريه راكم عارفين، الابزار، شوية ديال التصفيره، القمعود وسكينجبير. هادشي اللي درت فيها صافي، ورديتها تطيب، ما قليتها ما حتى شي حاجه، رديتها direct كطيب صافي. هذا غادي تبقى لطه، هاد الدغميره ديال طه تيجي صافي. وقليت لهم هاد البطيطات هادو. المهم انا غادي نحطهم هكا البطيطات من الفوق وغادي نمشيو البنات، غنوريها نصورها لكم في الصاله صافي. هادي البطاطا ديال طه ولدي راه عرفتي البنات، اجي هنا والله كنت تشوفوه. شوف اش كيدير، شوف اش كيدير، شوف اش كيدير. يلا زيد شوف وريهم اش كدير. راه من قبيلة هو الا طاحت شي نقطة يلحسها المغرفه. المهم حنا غنمشيو البنات لهاد الصال باش نوريكم الدجاجة نلحقوا طريق. هانتوما الدجاجة غادي نوريها لكم دابا عن قرب. شوف ما تديرش لي على هاد المنظر، ولكن راه واعرة يا البنات، راه زوينة. ها انتوما ها هي، شوفوا ها انتوما كي جات. غنحيدو هذا باش عقدنا لها الرجلين، باش غادي نحيدو هذا خرجي من هنا وخرج. ها حلي من شنو؟ عمرتها من اللوز؟ ما عمرتها ما والو. المهم هذا راه ما بغاش يتحيد. جيبوا لي شي حاجة، الموس. جيبوا لي الموس وجيب الطبسيل باش نحيد لطه الدجاج. بلاش، مش دابا. علاش؟ خليه. تتاكل. ونحيدو ليه زعما حقه صافي ما عليش. واه بلا ما تجيب التفصيل وجيب على اخر الموس. علاش؟ الخبزة البنات ها هو. انا والله راه ما دقتها لا في هذا، ما دقتها لا في سميتو، ما دقتها زعما يعني لا في الملح لا في حتى شي حاجة ما دقتهاش، ولكن سيف الدين راه هو اللي داقها. كي جات سيف الدين؟ ها؟ جات بنينه. جات واعرة. زوجي تا هو راه داقها. اش كي جات التغميره؟ ها انت ها زوينة صافي. حنا حيدنا لها هذا ديال الربيع باش عقدناها. يلا وذوقوا قولوا لي كي جاتكم. يلا ذوقوا. ها بنينه. المهم تحياتي لكم، واللي تشهد تسمح لينا، و bye bye عليكم في امان الله وحفظه. يلا bye bye عليكم. شي ولدي راه اللي تحطات عجبته الدغميره اللي تحطات كي يهز ياكل منها. يلا قول لهم بالسلامه، قولوا bye bye. bye bye. دير دير. لا.